إذا ضاقت عليك الدنيا فقل يا الله، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا توكلت فتوكل على الحي الذي لا يموت. عشنا وتعايشنا مع روائع سورة الأعراف، وسورة الأعراف ترتيبها في القرآن الكريم 7. عدد آيات سورة الأعراف 206 آية، فيها ما فيها من العبر وفيها ما فيها من العظات. من هذا المنطلق نعيش مع الشيخ محمد الدسوقي، فليتفضل مشكورا. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، خلق الخلق فأحصاهم عدا، ورزق الكل فلم ينسى أحد. الحمد لله الذي لا يذله فيباري ولا شريك له فيداري، كتب الفناء على أهل هذه الدار، وجعل عاقبة الذين اتقوا الجنة، وعاقبة الكافرين هي النار. فالشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيضا من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده، والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساهم. أيها الإخوة الكرام، نحمد الله سبحانه وتعالى على كل عطائه. فالحق سبحانه وتعالى أعطى الإنسان الحكمة والعقل، وجعله في هذه الدنيا لابتلاء واختبار، وكيف يستخدم عقله فيما أعطي له. فكل إنسان أعطاه الحق سبحانه وتعالى طريقين لا ثالث لهما. فقال لك الحق سبحانه وتعالى: إنا هديناه السبيل، إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا، إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. أو الطريق الآخر: ليس بيديك أن تختار، ولكن يجب عليك أن تميز بعقلك. فالحق سبحانه وتعالى عندما أعطانا العقل قسمه العلماء على 3 أقسام، فجعل عقول ربانية تسير على خطى النبي صلى الله عليه وسلم، لا تشوب بها شائبة، ولا يغفل عن قول الله سبحانه وتعالى في كتابه، ولا على سنة رسوله. يمتثل لأمر واحد، وهو قول النبي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنته. فيعيش بعقله مع آيات الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يميل عن شيء. قال عنهم الحق سبحانه وتعالى: إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الداء. هذا العقل يميز كل شيء. لا تقول لي بقى علشان أهل، ولا علشان جرايد، ولا علشان صاحب،
ولا هقف معاه في ظلم، ولا هجي على جار، ولا هعق والدين، ولا مش هحافظ على نشء، ولا هخاف على تربية، ولا هخاف من صديق، ولا هخاف اقول الحق، ولا اشهد بالزور، ولكن يمتثل على قول واحد بقول انه يسأل كما يسأل المرسلون. ولنسألن الذين ارسل اليهم ولنسألن المرسلين. مفيش في دماغه خلاص هو يعمل ايه؟ هو يعيش مع آية الحق سبحانه وتعالى انه يسأل في اي لحظة. هذا العقل هو العقل الرباني. اما العقل الثاني وده نخاف منه كلنا لان قد يقع به الكثير، وهي العقول الحيوانية. اعزكم الله، هذا العقل لا ينيس شيء. هو بيعمل ايه؟ بيمتثل لآية صحيحة مش فيها قول اخر. الذين يأكلون ويتمتعون يأكلون كما تأكل الأنعام. زيه زي البهيمة. بيعمل ايه البهيمة الصبح؟ بتاخدها توديها الأرض تاكل ترجع تديك لبن. هو بيعمل ايه؟ مش مشغل عقله خالص. هو بيعمل ايه؟ ياكل يشرب ينام يصرف. طب عيالك بنتك لبسها مش حلو واديتها فلوس وهي طالعه بره، طب خلي بالك انت شفت اللبس اللي انت دفعت فلوسه؟ لا والله ما شفتوش. طب انت ماشي ازاي؟ انا ماشيه كده. طب ابنك مسكت الموبايل بتاعه في لحظه من اللحظات شفته بيعمل ايه؟ لا والله مش شفته. طب شفت ابنك ده حاطط باسورد على الموبايل بتاعه ليه؟ لا مش شفت. طب شفته بحث عن ايه النهارده؟ لا ما اعرفش. طب عرفت هو صلى النهارده ولا ما صلاش؟ لا ما عرفت. طب انت حافظت على الفروض بتاعتك ولا لا؟ ما اعرفش. هو العصر بيأذن الساعه كام؟ ما اعرفش، انا بصلي وبس. طب انت صليت كويس؟ ما اعرفش كام ركعه. انا صليت 4 ركعات. طب قلت فيهم ايه؟ والله ما اعرفهمش. يبقى ينطبق علينا قول الحق سبحانه وتعالى نأكل ونتمتع كما تأكل الأنعام. هيكون روح فين؟ فالنار مسوى لهم. مالكش طريق تاني، انت اللي اخترت وانت اللي راح بالعدل بتاعك للطريق ده. طب باجي مين؟ باجي عقول إجرامية. العقول ديت ده تمتثل على كل صاحب سوء وكل واحد منافق. ايه يا عم ازاي دي؟ قال لي هو شايل جوه قلبه الضغينة للإسلام والمسلمين، اما بره ليه أجنحة زي الملائكة. هو بيعمل ايه؟ في الشك ملك طاهر، اما داخل شايل من جوه منه شيطان. طب الشيطان ده ربنا قال لنا ايه عنه؟ ان الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدو. لا يا عم، ده هو حبيبي، هو واقف معايا في كل حاجه. بقول لك ايه؟ هتروح فين؟ احنا رايحين نصلي. لا تعالى بس احنا هنقضي مصلحه لواحد وبعدين نروح نصلي. طب الصلاه دي فرض واللي انت هتعمله ده مش فرض. انت هتسيب الفرض بتاعك. احنا مش هنتاخر، احنا 5 دقايق وراجعين. زي بفاضل لك بين الاعمال. انا هعمل اقل درجه. هو المنافق كده عاوز يوقعك في الهلاك، عاوز يبعدك دائما وابدا عن الالتزام. وهو في الشك تقول له بيديك نصيحه، تيجي وهو قاعد بيقسموا الميراث بتاعهم يقول له خلي بالك اوعى جوز اختك يضحك عليك. طب يا عم الحاج ده هو فيه ايات. يا عم الايات دي احنا هنمشيها مع بعض. طب ابنك وابن صاحبك عملوا مشكلة، احنا هنحكم نموع الموضوع كده، مش هنمشيها قانوني. احنا هنعمل لكم اللي انتوا عايزينه وفي الاخر ترساها على معلش. زي ما قعدنا ماشيين كلنا لما يقول لك في قاعده، يا عم في قاعده. طب القاعده دي مين هيحضرها؟ يقول لك اكابر البلد. تعالى شوف اكابر البلد بيعملوا النهارده. يعملوا ايه؟ يقول لك احنا فلان ده 2 بينهم خصومه، هتخصمهم على ايه؟ المفروض انت بتفصل ما بينهم بكتاب الله
وسنة رسول الله. انت عايز تفصل على كده هتفصل، مش هتفصل على كده قول مش هقعد. يا تفصل بالحق يا ما تفصلش. فيقعدوا. لو كان ده اللي هيتحكم عليه ده ضعيف وهو اللي غلطان لازم كل الناس تدفعوا الحق. لازم كل الناس تدفعوا الحق ويدفعوا تالت ومتلت. مش هو الضعيف هم يحكموا عليه. طب لو هو ذا سلطة ونفوذ ما يقدروش يعملوا معاه حاجة هيرسوا عليه. قول له معلش شغل عقله شيطان ابليس متحكم في الدنيا كلها. طب خايف من حاجة؟ لا يا عم انا خاف من ايه؟ طب احنا ممكن نمد الوقت. انت جاهز؟ انا جاهز في اي لحظة. طب هو بيضحك علينا؟ لا ده بيضحك على نفسه. بيعمل ايه؟ اعرض عن كل شيء اوصى به الحق سبحانه وتعالى. فماشي ازاي؟ ماشي مع الهوى بتاعه. افرأيت من اتخذ الهه هواه. ماشي تبع الهوى ويحكم تبع الهوى وفي جواه كل عداء للدين. هيروح فين؟ ومن اعرض عن ذكري فان له معيشة ضنكا. هتروح فين تاني؟ ونحشره يوم القيامة اعمى قال رب لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. احنا الكل بننسى آيات الحق سبحانه وتعالى. احنا الكل مقصرين في حق الله. احنا الكل ما تقدرش العقل بتاعك ما بتعرفش تميز بيه. صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم تيجي تشوف تقارن موقف بسيط. دخلوا على الامام احمد بن حنبل دخلت عليه امرأة ديت اخت بشر الحارث. هذه المرأة عندما ذهبت الى الامام بتسأله بتقول له يمر موكب الامير في مشعله. الموكب معدي فماسكين مشاعل بتعمل نور منورة. طب وهي قاعدة فوق السطح بتاعها بتعمل ايه؟ بتغزل. فلما يعدي النور ده هتزداد في الغزل شوية لان قاعدة شايفة الغرزة بتاعتها وتزداد نشاط. فهل لنا ان نغزل عليه؟ قال لها لا. شوف هي بتحاسب نفسها عليه. تعالى شوف احنا الفرق ازاي. احنا بنعمل ايه؟ بنقابلنا مواقف كتير طبعا وبنبقى مواقف لا نحسد عليه. تعالى تشوف بعض السلف من امرأة توفى زوجها بتعجن. مش بتعجن كتير ده هم كانوا بيعجنوا عينات بالنسبة للي احنا بنعمله النهاردة عينات. فبتعجن العجين بتاعها. العجين بتاعها ده بدأت تخبزه. فلما زوجها مات راح جاء كافي على العجين وسايباه. قالت ايه؟ قالت اصبح لنا شركاء فيه فلا يحق لنا استكمال. مش نقدر نكمله عشان قعد معانا مواريث فيه. واحنا النهارده شغل دماغك وشوف لك قبل ما جهز لك ورقتين بصم عليها الميت ده علشان تقدر تملك اي حاجة. طب انت هتروح فين؟ هتروح له برضه. هتروح له هتقدر على حكم الله سبحانه وتعالى عليك؟ هتقدر تقف تتخيل الآية لما النبي نفسه يسأل ولما النبي نفسه يقول له انت عملت وعملت ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. كلمات شديدة أعطاك لك الحق سبحانه عقلا تستخدم به كل كلمة تتلفظ بها وكل كلمة تسمعها وكل كلمة تسعى إليها كيف تقف أمام الحق سبحانه وتعالى. نسأل الحق سبحانه وتعالى أن يتغمد الراحلة بواسع رحمته وأن يسكنها فسيح جناته. ونسأل الحق لنا ولكم بحسن الاستماع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
نتقدم بخالص الشكر والتقدير لفضيلة الشيخ محمد دسوقي على هذه المحاضرة في ليلة تكريم حرم المرحوم الحاج علي أمين الصالح. أسأل ربي جل وعلا أن يجعل هذه الليلة من أسعد لياليها وما بعدها أسعد. الشكر موصول للمهندس يسري راشد رئيس مركز ومدينة الإبراهيمية معالي اللواء خليل الشاعر، عموم عائلات وأسر آل الصالح الأعلام وآل سعيد وآل شاهين وآل أبو رزق يشاركون العزاء مشاركة لأنجال الأفاضل الأستاذ أمين علي أمين والأستاذ محمد علي أمين والحاج صبري أبو موسى والأستاذ محمد صبري موسى وتناشقاء الحاج السيد أبو شاهين والحاج محمد شاهين والكابتن نبيل شاهين والحاج رضا أبو شاهين الأستاذ أحمد رضا شاهين والأستاذ محمد رضا شاهين. ومن الأنساب والأصهار الحاج سعيد عصام أبو سعيد والمهندس إبراهيم عبد الفتاح عميد عائلات السلمون والحاج حسن أبو مصلحي والأستاذ محمد مصلحي شاكر باسم الجميع كل من وصلنا في هذا اللقاء.